السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه. نتمنى انكم تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا الفيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم هاد الحويجات هادو ديال المطبخ، يعني هاد الاكسسوارات ديال المطبخ بغيت نشاركهم معكم ونوريهم لكم. راه كاينين بزاف ديال الحوايج يعني اللي زوينين، بغيت نشاركهم معكم باش هكايا تختاروا معايا شنو الدرس المقبل اللي بغيتوه يكون. يعني الا كنتم مهتمين يعني بهادشي ديال الاكسسوارات ديال المطبخ نخدموهم هكايا مجموعين. شوفوا شنو الحاجة اللي نتوما باغيينها بزاف. هانتوما شوفوا البنات، انا نوريكم يعني الحويجات اللي خدمناهم. راه كاينين هكا هاد الشبيكه، هانتوما شوفوا، هانتوما راه كاينين بزاف ديال الحوايج. هانتوما شوفوا يعني كاينين داكشي بزاف. هانتوما يعني هادي راه هنايا البنات كنعلقوها بحال هكا. هانتوما البنات بحال هكا كنعلقوها من هنا، هي الوريضه قلت لكم البنات. هانتوما شوفوا بحال هادي، هانتوما كنعلقوها من هنايا هكا، وهنايا بحال هكا كنخشيو البريكه، هنايا كنخشيو كاع داكشي اللي الاحتياجات ديالنا. المهم كنكونوا عندنا فيها ثلاثة جويبات بحال هكايا. هانتوما شوفوا كيكونوا ثلاثة ديال الجويبات وكنحشيو فيها اللي بغينا. هانتوما البنات هذه بالنسبة لهذه، هذه راها الطبلية، انا نعلقها لكم يعني نوريها لكم باش نلبسها لكم باش هكايا تبان لكم، لان هكا ما بايناش. درتها في هذا اللون هذا عجبني بزاف، وكنت درت واحدة اخرى حتى هي بحال هادو، لان انا كنت درت هادو كاملين كاع داكشي اللوازم، وكانوا عندي بزاف ديال الحوايج ما عرفتهم دابا فين مشاو. المهم انا نوريكم هي هادشي، واي حاجة بغيتوها كيف ما بغات تكون من لوازم المطبخ قولوها لي، قولوا لي انكم بغيتوها نخدمها معاكم. راه عندي الثوب ديال، يعني راه خديت الثوب ديال هذا ديال المطبخ، هذا ديال المطبخ ونخدمو معاكم. وهنا بغيت نيت نقول لكم يعني راه ماشي شرط ان حنا ناخذوا هذا ديما اللي كيكون فيه هكا الفواكه وداكشي، راه ممكن بثوب بحال هكا نخدموا، لان هذا تيكون غالي على هذا، ولكن الا جينا الحقيقة فهذا كيطلع يعني فاش نخدموا بهذا كيطلع داكشي زوين بزاف. المهم انا نوري لكم هذه ملبوسه باش تشوفوها كيفاش يعني كتبان، لان هكا كتبان اكثر. ونجيو نكملوا هادشي اللي كاين هنا. وديك الساعة الا كنتم مهتمين خليو لي في التعليقات اسفل الفيديو شنو الحاجة اللي بغيتو نبداو بها. شوفوا البنات هانتوما بحال هذه، هانتوما البنات بحال هذه هي راه كتغطى هكا. هانتوما البنات وهنايا كنحطوا بحال الخبز ولا شي حاجة وكيبقى داكشي مجموع. يعني هذا راه تيكون عنده هكايا، تيكون مغلف، وكنوليو نسدوه هكا باش كنكونوا محافظين على الخبيز ديالنا. كيجي بحال هكا بهذا الشكل هذا، داير بحال المحفظة. المهم كاينين بزاف ديال الحوايج بحال هذا البنات كنديروا فيه، كتعرفوا الميكات وداكشي عزازين علينا، نحشيو هكايا فيه ميكات، نجمعوا فيه الخبز حتى هو. يعني هانتوما البنات هنايا فيه لاستيك هكا باش كيتجمع بحال هكا، حتى هو راه مقاد من الداخل، راه مصايب مغشي وكلشي. هانتوما البنات كيجينا بحال هكا على هذا الشكل هذا، مقادينو مصايبينو. بغينا نديرو هنا الخبز، بغينا يعني انا ماشي شرط يعني اللي كنقول لكم راه هو اللي يكون بحال دابا قلت لكم هذه راه مثلا هذا راه يكون ديال الخبز، لا انا هي كنوريكم كنعطيكم افكار وانتم يعني ديروا الحاجة اللي شايفينها نتوما مناسبة. المهم انا نمشي نوري لكم هذه هكا ملبوسه ونجيو نكملوا عاوتاني هنايا شنو كاين. هانتوما البنات هكا كتجينا، غنقرب لكم هانتوما بعدا. هانتوما شوفوا كتجي بحال هكا على هذا الشكل هذا كتجينا. هانتوما البنات غنقرب لكم شوفوا كي كتجي زوينة بزاف. حتى اللوينات كما كنقول لكم كتلعب دور. هذا راه جيب البنات، ماشي غير ديكور ولا شي حاجة، هذا جيب. هنايا كاينين جوج سينتات، هانتوما بي هذا ماشي سينتا. وهنا الجيب راه ممكن نديرو فيها اي حاجة الا بغينا، راه غارق، بغينا نديروه نديروه، ما بغيناش نديروه ما نديروهش. المهم البنات هانتوما حتى هذا راه نفس الشيء. هانتوما البنات هنايا راه فيها داك الحزام ديالها بحال هكايا باش كنحزموها هنايا. وهانتوما البنات يعني راه مخدومة بالبيي، مخدومة بهاد اللوينات. يعني انا ما بغيتش نخدم مثلا، ما بغيتش هاد الثوب هذا نديرو بحال هكا بهاد بالخضر ولا شي حاجة. قلت هانتوما البنات قلت ندخل عليه هاد الصفر، ها هو هنايا كاين، قلت باش يعطيه واحد الجمالية اكثر. اما الا درتو كامل هكا كيجي خضر يجي يعني ما المهم انا جاني هكايا بان لي حسن. حتى تخليو لي في التعليقات اسفل الفيديو تقولوا لي واش كتشاطروني زعما الراي ولا لا. المهم تيبقى داكشي اذواق، كل الذوق ديالو. انا كنعطيكم افكار كي كنقول لكم ديما وانتم ديروا اللي بغيتو. بغيتوني نبدا معكم يعني بهادي، خليوها لي في التعليقات اسفل الفيديو وانا غادي نخدمها معكم. اي حاجة بغيتوني اني نخدمها معكم خليوها لي وانا غادي نخدمها معكم. دابا ندوز نكملوا يعني داكشي الاخر اللي كنت كنوريكم قبيلة نكملوه. هانتوما البنات كما قلت لكم انا نرجع لكم لهادشي. هانتوما شوفوا، هانتوما اي حاجة كيف ما قلت لكم الا بغيتوها هانتوما شوفوها معايا وانا غادي نخدمها معاكم. هانتوما شوفوا كي كيجيو، راه كيجيو زوينين وكيجيو مقادين بحال هكا. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما اي حاجة بغيتوها كي قلت لكم يقولوها لي هكا في التعليقات. هادو شفناهم اللي شفناهم نديرهم انا باش ما نبقاوش هذا نغلطوا فيهم. هانتوما البنات اي حاجة عجبتكم من هاد الشيء ولا بغيتو مثلا كيفاش نخدموهم ولا شي حاجة خليوها لي في التعليقات اسفل الفيديو، انا اكيد غادي نخدمها معاكم. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما شوفوا الوريدات تجي بحال هكا. هذه الشبيكه ديال الخبز البنات. يعني راه ممكن بحال دابا نختاروا شي لوين اللي يكون زويون، يعني شي لوين هكا يكون الثوب يكون زوين، ونديروا فيهم هكا السينتا، نديروا فيهم هذا هكايا وهذا سميتو الزيكزاك هكايا. هانتوما البنات شوفوا كي كتجي زوينة. تخيلوا معايا تحطوا هنايا، هذه راه هي الشبكة ديال الميكا وكنغلفوها، كنشريو شبكة يعني جديدة ديال الميكا. وحتى الا كانت عندنا مثلا شبكة مهرسه راه ممكن فكرة منها هنايا نديروها، لان كتغطى ما كتبقاش باينة، راه كتغطى كاملة، كتغطى بال éponge وعاد تنخدموا عليها البنات. هانتوما كتجي زوينة. شوفوا البنات هانتوما من هنا كي كتجي، هانتوما باش نوريكم هنا لاستيك، هذا لاستيك البنات ها هو كيجي بحال هكا على هذا الشكل هذا لاستيك. هانتوما هنايا اي حاجة كتكون فيها الخدمة كنغطيوها، الخدمة اللي كتكون هنايا كنغطيوها هنايا. هانتوما البنات هذا كنديروا لها هكا زيكزاك باش ما كتجيش كاع باينة، باش كتجينا الخدمة يعني مفينيه، ما كيجيش كاع شي عيوب هكا باينين. الصراحة هاد الشبكة حتى هي ديال الخبز كتجي زوينة بزاف. هانتوما البنات شوفوا كي كتجي، ونحطوا فيها هكا خبيز تجينا زوينة. حتى بالثوب هذا كتجي زوين. كما قلت لكم حنا ملي كنكونوا كنتعلموا نديروا اي ثوب كما كان، لان كما قلت لكم هاد الثوب هذا راه رخيص على داك الثوب اللي كيكون فيه هكا ديك الخضار والفواكه، ولكن حتى هو كيجي به زوين، يعني راه كله الذوق ديالو. المهم هانتوما البنات شوفوا كتجي هكايا زوينة، كتجي كنديروا هنايا وريده، وكيبقى هادشي اختياري. انا كنعطيكم هي افكار، ويعني كل واحد كيدير يعني الحاجة اللي كتناسبو اللي كيشوفها زوينة. هانتوما البنات هذا هضره ديال البلاطو، الغطا ديال البلاطو كنديروا له بحال هكا زعما حتى نديروه ديك الساعة كل واحد البلاطو ديالو مثلا راه كيقيس القياس اللي خصو. هانتوما البنات كنديروا له هاد الثوب هذا كنديروه هكايا في الشنب باش كيعطينا هكايا الديكور هذا هكا. كنديروا هاد هنايا هاد الخطوط هادو هكا كيجيونا على شكل معين هكايا باش كيعطينا مناظر هكا للثوب. كنديروا له هكا، وهنايا من اللور هنايا خاوي هكا ما فيه والو. لو بغينا حتى نديروهم بجوج نديروهم ماشي مشكل. هانتوما البنات بحال دابا مثلا هذا ممكن نحطوه على شي بلاطو ولا شي حاجة. انا كنقول لكم كيف كنقول لكم هنايا كنتعلموا مثلا في ثواب عادية، ممكن نديروا تويبات اللي يكونوا زوينين كيعطينا واحد المنظر اللي اجمل بكثير اكيد. وبحال هكا يعني زعما الحوايج ديالنا زعما اللي كنكونوا هكا بيناتنا حنا في الدار ممكن نديروها فوق هذا فوق البلاطو، يعني بحال دابا مثلا اتاي ولا شي حاجة يكون سخون ونحطوا عليه هذا ولا نديروه في شي حاجة هكايا. المهم يعني انا كما كنقول لكم كنعطيكم افكار، وكتبقى نتوما كل واحد كيدير ديك الحاجة على حسب الاختيار ديالو، على حسب هو شنو باغي. هانتوما البنات نحيد كاع هذا هكا باش يبان هنايا. هانتوما البنات نديرو هكا كبير نديروه صغير، يعني كنديروه يعني بالقياسات اللي بغينا. هانتوما البنات شوفوا هكا دايرين له، يعني هذا بحال دابا جا عندنا شي ضيف ولا شي حاجة كنحطوه له هكايا على رجلو، يحطوهم على رجلو زعما هكا باش ما كيتوسخلوش حوايجو. هانتوما البنات شوفوا كيجي هكايا هنايا كنزيدوا له هاد الثوب هذا هكايا بهذا اللون هذا، منها كنكسروا اللون ديال الثوب باش ما كيجيش كله هكايا مزوق. كنديروا هذا الثوب simple وكنزوقوه هكايا بالسينتا، ومن هنا في الجنب باش كتجي الخدمة نقية كنديروا هاد ال biais هذا هكايا. راه ممكن نديروا مثلا كي قلت لكم راه ماشي شرط ديروا بحالي، انا كي كنقول لكم ديما كنعطيكم هي افكار، وانتم ممكن تخدموا غير بلون واحد مثلا بلا هاد الثوب هذا، نخدموا غير بهاد الثوب هذا، يعني بلا ما نزيدوا هذا، بلا ما نزيدوا هاد الزوق هذا، ممكن نخدموا غير هكا نقطعوا هاد القياس هذا اللي بغينا ونزوقوه هنايا مثلا بال biais اولا نزوقوه بشي حاجة. ايوا بحال فاش كيتجمع نوريكم هكا كيعطي منظر، كيجي هكا عاطي منظر. هانتوما البنات عاوتاني هذا انا درت لكم بلون واحد اخر. هانتوما شوفوا هذا درتو هنايا في الجنب بالصفر، هذا درتو بال orange، واخا يعني كاين هنايا الصفر كما هنايا بدلته، يعني شوفوا كيعطي واحد الاختلاف، راه كل لون كيعطي يعني اختلاف ديالو. انا كما كنقول لكم انا كيعجبني هكا نتفنن في هذا الشيء، كنلقى فيه راحتي، كيعجبني هذا الشيء بزاف. داكشي علاش كنبغي نتشارك معكم باش اللي بغات شي حاجة ولا اللي بغات شي فكرة هكا تلقاها اكيد. هانتوما البنات شوفوا هذا عاود، هذا راه الغطا ديال اتاي كنغطيو به اتاي. هانتوما شوفوا راه من الداخل حتى هو مقاد ومصايب. هانتوما فيه تا هو هاد المعينات اللي قلت لكم كنديروا هكا خطوط كيجيو على شكل معين اولا مربع اولا، المهم حنايا كيف ما بغينا كيف ما كيبان. هانتوما البنات شوفوا يعني من هنايا كنديروا السينتا هكايا، كنخدموا هكايا بالسينتا، ومن هنا كيجي بحال هكا. هانتوما البنات كنديروا بحال اللي كنغطيو به، ماشي كنغطيو به البراد هكايا، كنغطيو به راس البراد. وراه كان عندي الغطايه ديال البراد باش نهز زعما داك اللي كنهزو به البراد وكلشي ما عرفتوش فين مشى. دابا نتشارك معاكم، دابا نشاركهم معاكم هادو ديال البراد، غنتشاركهم معاكم ونيت منها. هانتوما غادي نخدموا هاد الشيء، الا بغيتو نبداو به هو الاول، بغيتو نبداو بهاد الشبكة هذه هي الاولى. اللي عجبكم قولوا لي في التعليقات اسفل الفيديو شنو اللي بغيتو نتشاركوه الاول، وانا اكيد غادي نخدموا معكم بكل فرح اكيد. المهم انا كيف ما وريت لكم هادو في الاول، هادو الشبيكات هانتوما من هنايا هكا كتكون هنا فيها لاستيك، هذا لاستيك البنات، هنايا لاستيك باش هو اللي كيجمعها لنا هكا كيخليها تحل وتسد. هانتوما البنات ها هو هنا راه داخل لاستيك، ها هو هنايا هي بلاصتو، كتجينا على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم انا كنعطيكم افكار هكا، كتجينا على هذا الشكل هذا ومن التحت بحال هكا باش كتجينا اي حاجة الخدمة خدمنا فيها الخياطة راه خاوية، داكشي علاش كتجي هكا ملي كتكون عامرة كتجي باينة. هانتوما البنات راه كاينين حتى الغشا ديال البوطه، يعني اي حاجة بغيتوها كيف قلت لكم، اي حاجة بغيتو نشاركها معكم غنشاركها معكم. هانتوما البنات هذا راه حتى ال rideau ديال الكوزينة، هانتوما راه هو حتى هو كاين، ولكن راه ما غاديش يبان لكم مزيان لانه هو طويل بزاف ما غاديش يبان، خص هادشي تيتعلق. داكشي علاش كنقول لكم هانتوما شوفوا ها هو كيفاش خادمينو، يعني راه مخدوم ومقاد ومصايب فيه كلشي مقاد. داكشي علاش تنقول لكم قولوا لي الحاجة اللي مثلا نتوما باغيينها اني نخدمها معكم وغادي نخدمها معكم، ديك الساعة غادي نوريها لكم ونوريكم كيفاش كنخدموهم ومنين كان وبشحال كنشريو هادو وشحال خصنا نشريو وكيفاش غادي يتخدموا. يعني غنخدم معكم كلشي البنات وكيفاش هنايا غادي نلصقوهم، يعني كل حاجة غادي نخدموها. هي تشاركوا معايا قولوا لي شنو الحاجة اللي بغيتونا نبداو بها باش غادي نبداو بها. المهم صافي هذا كيف ما قلت لكم ديال الخبز، هذا هاد الشكيكيره ديال الخبز بحال هكايا، ها هي هكا. المهم ممكن نديرو فيها حنا اللي بغينا. المهم انا كيف ما قلت لكم كنعطيكم افكار يعني اللي ممكن تستافدوا منهم وانتم شوفوا شنو بغيتو. هذا البنات هذا ديال الطبلة، هانتوما شوفوا، هانتوما دمنينا يتفرج هكا على الطبلة عاد غادي يبان. هانتوما راه فيه نفس القضية اللي وريت لكم، هانتوما شوفوا، هانتوما غنوريكم هذاك اللي صغير، هانتوما راه نفس الديكور اللي هنا كاين هنا. هانتوما الجناب ديالو هذا درتو انا كيف ما وريت لكم الاخر، وريت لكم واحد مصايب بالصفر، غنوريه لكم. ها هذا خو هذا كنفرشوه للطبله، وهذا ملي كنبغيو نعطيوه هكا لشي واحد كيحطو على حوايجو. هانتوما البنات راه نفس الديكور اللي دايرينو هنا دايرينو هنا، هي هذا دايرينو في الجوانب الاربع، هنايا دايرينو غير واحد لان هذا طريف صغير، هذا حيتاش كبير دايرينو من الجهات الاربع. هانتوما البنات كاين هاد الجهة الاولى، هانتوما شوفوا شحال يعني كاين هذا الفراغ هذا هكايا، ودايرين هكا الجهة الثانية، ومن الجهة المقابلة عاوتاني نفس الشيء. هانتوما البنات هذه الجهة الثالثة، ومن الجهة لهنايا عاوتاني الرابعة حتى هي فيها نفس الشيء. يعني كي قلت لكم ها هو الجهة الرابعة، ها هي الثالثة من هنا والرابعة هنا. يعني هاد الطريفات هادو اللي زوقناهم هكا بهاد الثوب هذا اللي كيف ما زوقنا هنا درناه غير بلاصة وحده، فهذا اللي كبير درناه هنا، درناه من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. كنتمنى انكم تكونوا زعما فهمتوني شنو كنقول لكم. شي نهار نحطوا على الطبلة ونفرشوا على الطبلة ونوري لكم ونحط لكم هاد الزويفات ديالو الصغيورين. هاد راه عندي منهم 12 دابا، ما عرفت لقيت هي جوج ما لقيتش الاخرين، داكشي كيتجلو ما عرفتش واش انا بوحدي ولا حتى نتوما. تتشاركوا معايا يعني وتقولوا لي في التعليقات اسفل الفيديو واش هاد القضية كطرى لي انا بوحديتي ولا حتى نتوما كتكون الحاجة كاينه عندي وكتمشي لي. بغيتو بحال هاد الوريدات هادو حتى هما اللي درناهم بحال هكايا نشاركهم معاكم. دوك الوريدات راه ساهلين، وكاينين وريدات اللي كياخذوا شوية ديال الوقت وكيجيو زوينين احسن من هكاك، اما هادوك ساهلين بزاف. بغيتو نشاركهم معكم هكايا في شي فيديو قولوها لي وانا نشاركها معكم. هانتوما البنات كيف ما قلت لكم هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا وكيتفرش على التيبان، يعني كيكون عندنا هذا ديال الطبلة وهادو هاد الصغيورات ديالهم كنحطوهم هكا على الجوانب ديال الطبلة، يعني كيمشي هذا بهذا ديالو، يعني كيجي داكشي مقاد ومصايب. داكشي اللي تنقول لكم كاين عندي ديال الثلاجة، الغطا ديال الثلاجة راه عندي بزاف بزاف الصراحة ما عرفتهمش فينا هما. قلت لكم البنات انا في هذا الفيديو هذا بغيت غير نشارك معكم هذا الشيء باش هكا يعني الحاجة اللي نتوما يعني بغينا اكثر حاجة بغينا نبداو بها نبدا بها معكم. يعني راه اي حاجة بغيتوها نديروها راه كلهم كيف كيف، ولكن المهم الحاجة اللي نتوما زعما اللي جاتني عليها التعليقات بزاف اولا اي اخت بغات اي حاجة انا غنتشاركها معكم ونبداوها معكم ونبداو. يعني الا بغيتونا ندخلوا حتى ديال الكوزينة ندخلوهم اكيد، يعني المهم اللي بغيتو نتوما غادي نديروه. المهم الا عجبكم الفيديو يعني وكنتو عارفين بان شي بنات هكا صحاباتكم ولا خوتكم ولا اي واحد هكا كتعرفوه مهتم بالفصاله والخياطه، بارطاجيو مع الفيديو، بارطاجيو مع القناة باش العائلة ديالنا تكبر وتكبر ويعني كلشي يستافد. ولا كانت هذه اول مرة تشاهدوا القناة وعجبكم المحتوى بطبيعة الحال ما تنساوش انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى الفيديو القادم، بسلامه.